وحده ثانية كان بدها، بس ابن عمي حزير شو بده يصير؟ بدها تطوف النار، بدها تطوف المقلة مايل، عرفت؟ خلينا على اهلتنا ومهلنا. هلا منورين بقناتي، ويا اهلا وسهلا فيكم. كيفكم؟ اخباركم؟ ما اشتقتوا لي؟ قديش صر لي غايبة انا؟ ايه يا اكابر، اليوم بدي احكي لكم كيف انا اجيت من لبنان وعن طريق مين وكيف كانت القصة. كانت قصتي بتذكر مرة من سنة بال live وما عاد عدتها، مدري مرتين ما عاد اتذكر. ففي كتير بنات بتقلي عيد القصة، وانا بصراحة على اللايفات ما بحب عيدها، يعني ما بحب التكرار بالحكي. طيب انا رح اعطيكم وصفه هالسمك ورح نبلش بالقصة، يعني التتبيله من الاخر. ماما حبيبي انا عم احكي، ماشي؟ خلينا نبلش بالطريقة. يوسف حده وعم سايرة مشان ما يقطع لي افكاري، بتعرفوا انتوا بتضيع افكاري لما انا بس بدي احكي لي شي كلمة وحدا يقطعني من الحديث، خلص بيروح كل شيء مفكرة فيه. السمك بيجيني مبروش جاهز على باب البيت، يعني ما شاء الله انا باخذ ال6 كيلو ب700 كرون واصلين. واللي بدها رقم تليفون بياع السمك تكتب لي بالتعليقات. توصيل السمك على باب البيت هو fresh. هون رجعت عدت على تنظيفه، حطيت له ملح وبرشته للسمك. بصراحة برد برجع ببرشه شوي بالسكين مشان انضف واقبل يعني بالاكل. فانا هون عملت مثل ما قلت لكم، غسلته مليح مليح بعدها، وبعدين جروحته للسمك. هلا لازم اني جروحه، نسيت اني جروحه بعد التتبيله، هلا بجروحه بتلاقوني هو بدي اقطع منه. يعني حطيت راس ثوم مع معلقتين بابريكا حمراء، معلقتين كزبره اذا بتحبوا تحطوا معلقه، ومع معلقه صغيرة كمون، ما بكتر كمون. وهاي هي الطريقة. حطيت لكل كيلو سمك معلقه ملح، عايره لكل كيلو سمك بده معلقه ملح، ما مليانة عادية. اذا بدي انقع السمك قبل بيوم ما بكتر توابل، الملح عادي بيكون، بس ما بكتر توابل لانه بغض مباشر. شرائح ليمون بيناته. طبعا اذا بدي اتبل السمك انا بساعة وقتها واقليه بساعة وقتها بكتر شوي، بزرق على التوابل مشان يطلع كتير طيب. بتحبوا تحطوا عصرة ليمون حطوها، ما بعرف انا بحب اني هيك ضيف له شوية ليمون، ما بكتر مشان ما يحمض كتير، لاني انا بتعرفوا بعمل صوص الثوم والليمون حده. انا كنت بلبنان وذكرتني اكلة هالسمك لما كنت بلبنان، وكيف اجاني التليفون فجأة وقت اللي عم بقلي هالسمك بالغابات. يوم من الايام قال لي زوجي ضبي هالاغراض وتعالي نطلع على الغابة نقلي السمك، ما نشوي نقليه. يعني شو بدي اقول لكم، السمك المقلي على الحطب ولا اطيب، ولا اطيب، اطيب من المشوي بزمان. على فكرة أنا كتير بشهي السمك للناس، كتير كتير. كل ما بساوي التتبيلة العالم بتشتهيها من تحت إيدي وبتطبقها وبتقول لي يا سلام. هلا بحكي لكم على ناس كتير كانت تعمل تتبيلة غير هاي التتبيلة وصارت تتبع طريقتي وصارت تقول لي ما آكل إلا على طريقتي. والله ما عم زلي عليكم ولا بحرف، هذا الموجود على ال live وانتم بتشوفوه بعيونكم، صح ولا لا؟ المهم يوم من الأيام لما بنروح أنا وزوجي على الغابات والأولاد، بعلق هالولد بهالمرجوحة، شيء إنه بربط المرجوحة بين الشجرتين وبحط أصغر ولد فيها. لهلأ بتذكر بين ما عم نعلق الحطبات ونساوي ونظبط هالجو بغابة بهاللبنان. شو غابات يا جماعة، شو غابات، لسه أحلى من هون. يعني أنا كتير بحب لبنان بغاباتها، بتعقد لبنان مثل سوريا، مثل الساحل السوري لبنان. كنت بدي احكي لكم مبدئيا على سفرتي والله، بس ما قدرت، تذكرت انه حذفوا لي الفيديو، فخلينا بضمن الطبخة. هلا اللي بده يتسمع قصتي كيف سافرت واجيت على السويد وقت ال live يسالني فانا بقدر جاوبه. المهم هلا انا هون وقت اللي طلعنا عملت هالسمك يا جماعة، انا كنت بلبنان كتير ساوي سمك. وين ساوي؟ بالغابات، دائما بالغابات. انا كتير بحب اقلي السمك بالغابات، خاصة المقالي، البطاطا، اي شيء، اي شيء، الزهرة، اي شيء، اي انواع مقالي كتير طيبة على الحطب، خاصة المحاشي وهيك اشياء. هاي الشغلات كتير بحبها انا على الحطب، خاصة بالصيف. بتعرفوا انتو روتيني كل يوم برا وكل يوم طبخة شكل، وين؟ على الحطب. وها هي في ناس ما بتتقبل هالشي، بيقولوا لي بتضلي برا، بتضلي كذا، بتضلي بالشارع. هذا ما شارع، هاي غابات. يعني انا كنت بلبنان دائما اطلع على الغابات، ودائما الناس كلها تعمل فيها سيارين عادي، وين المشكلة؟ ومن يوم يومنا كنا بسوريا نفس الشيء، شي كفارين، شي ملتقى النهرين، شي مزارعنا وهالقصص هاي. السيران وين من كان سيران، ما تقولوا لي. المهم في ناس بتعترض هالشي هذا، ليش عم تطبخي برا، وليش مدري شو، وليش كل يوم سيران. ايه ما بيحبوا حدا، يمكن مرتاح او مبسوط غيرهم، والله ما بعرف. انا ما فهمت بصراحة الناس كيف، لان بتعرفوا انتو في ناس هلا عم تتسمع على الفيديو ما بتعرفني اني بفتح لايفات، بس طبعا هذا الحكي بينسأل كتير عن اللايفات. ال live كتير طبعا بكون عالي لما بكون انا فاتحة وعم اطبخ دائما. okay هلا انا مثل ما قلت لكم بنصحكم كتير تجربوا تتبيلة هالسمك، لانه بعض العالم، بعض الناس كتير بحبوا يتبلوا السمك بطريقة غير هاي الطريقة بالملح بس، يعني بقصد انه لا بحطوا لا توم ولا كمون ولا بابريكا ولا هالقصص اللي انا حطيتها ابدا، فبس ملح بتبلوه، بعدين بيعملوا صوص الثوم لحال وببلشوا. يعني هيك في بعض الناس انا بعرف، ففي كتير ناس انا بعزمها لعندي لما بساوي هاي الطريقة بطير عقلها فيها بصراحة، بيقولوا لي نحن طريقتنا ما هيك. في بعض رفقاتي كتير ما اكلوا السمك، ما بيحبوا السمك ابدا، بس لما اجوا لعندي كنت انا مساواي هالسمك وهالفراريج وهالكبي وهالمندي وهالقصص هاي، انا عزايمي كلها فراريج مندي كبي يبرق هيك قصص يعني. فلما داقوا السمك يعني ما اول شي ما اكلوا، يعني ما بعدوا، بس قد ما يقولوا رفقاتهم انه طيبة طيبة، رفقاتي الثانيات انه طيبة طيبة، طريقتك كيف طريقتك كيف، حبوا يدوقوا هيك بطرف يعني، داقوا هيك اول لقمة، لا يعني من الاخر طار عقلهم فيه، يقولوا لي انا اول مرة هيك باكل سمك. حتى اكلين السمك اللي بيحبوا بيتبلوه دائما بالملح، بس بالملح او بالثوم، يقولوا لي انا اول مرة هيك بدوق سمك، كيف متبلتيه؟ لا الك طريقه خاصة، الك طريقه مدري شو، عندك سر بالتحضيرات او نفسك الطيب. والله العظيم الا اترى عم اقول لهم انه قلت لهم انا يعني انتم عم تسايروني ولا شيء؟ قالوا لي اقسم بذات الله، ليش بالعادة بنسايرك؟ اذا الاكلة ما طيبة نحن بنقول لك ما طيبة. بيقولوا لي فعلا، هن بيقولوا لي ما بيستحوا، انا رفقاتي وبعرفهم. بعدين عاد في احد من رفقاتي الصبايا قالوا لي انه بدنا ندوقها ما بندوقها، المهم داقوها وعجبتهم الطريقة كيف تحطي لها كيف كذا. قلت لهم شوفوا فيديوهاتي واشرت لهم كيف تنحط وكيف تنعمل وكيف تنعمل سمك الحرة وكيف تنعمل سمك المتبله وكله نفس الطرق وكذا وهيك. فقالوا لي نحن ما بنتبلها الا بالملح وبعدين بنعمل صوص الثوم والليمون وبعدين الطراطور وهالقصص هاي. قلت لها لا، نحن برضه بنتبل هاي التتبيله وبنرجع بنساوي الطراطور وبعدها كمان الثوم والليمون والبابريكا يعني بقلبها او دبس الفليفلي شو من كان. هاي الكبه النية هلا بقول لكم طريقتها، جايتكم بالحديث. المهم هلا هني من الاخر صارت رفقاتي هدول ما بياكلوا السمك صراحة، صاروا ما ياكلوا الا على طريقتي، حتى اللي كانوا يعملوه ويتبلوه بس بالملح واخر شيء تومة يعني يحطوا له بعد ما يشووه او بعد ما يقلوه بحطوا له الثوم على وجهه، كمان صاروا يعملوا نفس الطريقة. والله العظيم عم اقول لكم قد ما طار عقلهم فيها. على فكرة بس ما بس عيلي او عيلتين او ثلاثة، انا كل ما بساوي عزيمة بعزم الناس على سمك، يعني هاي وجبة السمك لازم تكون موجودة على سفرتي لما بعزم يعني عالم مشكلة. تمام. وهني انا عندي رفقه كتير بتعرفوني شو قد بعاشر صبايا وبنات وكذا وهيك، وبحب يعني انا الانسانة اجتماعية، يعني ما بحب اني تم مكتئبه وقاعدة لحالي وهالقصص. هون الكبه انا كنت مجهزتها من البيت وجاي، حبيت اعمل معاها فتوش، عن جد شي رائع، الاكل شي رائع كان. الكبه هي عبارة يعني عن هبره وبرغل، يعني شقد مثلا بحط مثلا كاستين برغل ناعم على وقية هبره، ما بكتر يعني ناقصه شوي، انا ما بحب الهبره كتير بقلبها. غسلت البرغل عصرته منيح، خليته منقوع شوي شي ربع ساعة، بعدين فرمته دورين على الماكينة، وبعدين مع بصل صغيرة ناعمة ضفت عليهم مبروشه ناعمة او مفرومه على الماكينة ما بيأثر. دبس الفليفله تكون دبس الفليفله من النوع اللي بتصبغ، مو دبس الفليفله اللي نحن بنساويها على ايدنا، هي بتصير فيكم تخلطوا منها كتير طيبة، بس الافضل انه دبس الفليفله الجاهزة الحدي او وسط، شلون ما بدك انت على كيف ما بتحبيها، بس انا بحبها تكون يعني وسط الفليفله اللي بحطها بقلب الكبه. فهون انا كمان بحط لها شوية زيت الزيتون، شوية جوز، يعني ما بكتر، اذا بدكم تكتروا حسب الرغبة هاي، وبدعك ورشرش بهالمي وبجبجة وبدعكة وبرش بهالمي، يعني طريقتها بتختلف جدا عن الكبة العادية، يعني لازم تكون مبجبجة على الآخر، يعني لازم تكون مبجبجة بحيث انها هيك تذوب بالتم ذوبان، يعني مثل القيمة بتطلع. انا هيك بحب الكبة النية، حتى بدي اساويها، بدي اعملكم مقطع تبقى اساوي لكم اياها على ايدي، يعني نظامية بس بدون ماكينة مشان تعرفوا كيف الطريقة. تمام. هلا هاي هي طريقتها كتير سهلة، وملح حسب الرغبة، وزيت الزيتون على الوجه، وانتو كيف بتحبوا تشكلوه بتشكلوها. وهلا انا هون عملت صوص للكبة النية. هو شو هو الصوص؟ عبارة عن بصلة ناعمة مبروشة، معلقة دبس البندورة، معلقتين دبس الفليفلة، كتير بتطلع طيبة، كمون، اهم شي الكمون، ملح، زيت الزيتون، هذا هو الصوص كتير سهل. وهون بلشت اقلي يا جماعة، عن جد طعمة هالقلي هون يعني عن جد اطيب من المشوي بزمان، يعني كأنك شاويتي على الفحم واطيب. يعني بنصحكم انا لما اليوم بدكم تشووا السمك، والله بنصحكم بهاي الطريقة، انه تقلوه على الحطب. اطيب بكتير. جربوا ما بتخسروا، بكره جاي هالصيف والصيف كيف. اي والله يا اكابر. وهاي الطريقة بالذات اني اقلي على الحطب كتير عالم راحت جربته وقالت لي بالفعل اطيب من المشوي بزمان، يعني من الاخر شي ناهي. دخن تدخين ومقلي بنفس الوقت وعم يقرمش وغابة بريحة الحطب الكاملة. في عالم كتير بتفضل انها تقليه، ما بتفضل انها تشويه، وبتطلع احيانا كمان بتطلع بدها تشويه، ما بتفضل انها تقليه ببيتها. لا انا برأيي تجرب هاي الطريقة بالذات. انا لولا معنا طيبة ما بقولكم انها طيبة، انه الواحد ها كتير استغربت ناس ياخ عم تقلي على الحطب، ليه بيتك اريح لك ازبط لك، شو الله تعبك، ولإيش هو قلي على الحالتين اقليه ببيتك. لا هني ما نعرفانين انه نكهة تاني هو عن البيت، يعني بعيد بعيد عن قلي البيت، بعيد نهائيا وبعيد عن الشوي على الفحم. عن جد الطعمة جدا مميزة. يمكن شهيتكم اياه، يمكن شو بدكم تقولوا قولوا. اذا عندكم جنينة او ارض ديار او بتحبوا تعملوا مشاوي، اقلوا لكم فرخين او فرخ واحد بس، انه جربوا ما اكتر. ايه يعني الواحد بشكل بغير نكهات. ايه والله هون اولادي ما شاء الله غرقانين، حابين نتش واكل نتش واكل، لا عن جد شيء من الاخر. وانا كنت على ال live يعني كالعادة بتعرفوني، عالم و live وحكي وشلشي وهالامور هاي، وهي لا. كانت عن جد متعة وغير شكل، وهي حسب نفسية الشخص. بس بتمنى الواحد مهما كان مكتئب وهيك تعبانة نفسيته بهالبلاد هاي لازم يطلع يغير جو ويعمل هالامور هاي، يسنح كذا، كتير شيء رائع من الاخر يعني. هلا بالله عليكم روحوا على التعليقات، لا تنسوا التعليقات كتير قال لي عندي، اللايكات، اشتركوا بقناتي، فعلوا زر الجرس للي داخلين جداد، وتحياتي لمتابعيني ما متفعل زر الجرس يفعل زر الجرس على كلمة الكل، افضل واحسن، حيوصلكم كل جديد. تقريبا يوم ايه يوم لا حنزل وصفات جديدة وحتدعوا لي فيها. حطوا like، حطوا like، share و subscribe، ويلا bye. وايمتى تذكرت العرانيس يا اكابر؟ بالليل وقت اللي بدي اروح على البيت، قلت يلا بصورهم انه عم يشوون، قلت بضل ذكرى يعني. عن جد انا ما بحبها مشوية للعرانيس، الا هاي، لا هاي بحبها مسلوقة. وهلا مثل ما قلت لكم فعلوا الجرس على كلمة الكل، ما بنزل فيديو حيجيكم هيك اشعار انه نزلت انا فيديو. مثل ما قلت لكم لما انتم بتعلقوا تعليق عندي يا اكابر، انا حرد لكم بالتعليقات، انتظروا علي شوي في ايدو التعليقات، انا بسرعة برد عليكم ان شاء الله. في بعد كلام لسه بعد ما حكيته، ما كفاني الوقت للفيديو، بحكي بتبقى بفيديو تاني.